وزير النفط السعودي اسمه يماني، ده خالد يماني ولا اسمه احمد زكي يماني، عفوا احمد زكي يماني ده، شوفوا دوره في تعطيل نفط السودان وشركه شيفرون، شوفوا العلاقة اللي عملها. يعني بالمناسبة الناس اللي قاعدين في الملف ده الان احياء يرزقون. انا بحيلكم للدكتور عبد الوهاب في الشعبي، لو تتذكروه، عمك كبير كده موجود، ده من اوائل الوزراء اللي كانوا مسؤولين من الطاقة والتعدين في الفترة دي، وكان قريب جدا من الملف ده وعلاقات شيفرون وفك الحقوق ورفع الحقوق بتاعت شركة شيفرون في تنقيب على نفط السودان، اللي كانوا بيقعدوا الخواجات ويقولوا ده this is our own oil، ده نفطنا ده ما حقكم، يعني ما حندي لاي زول ثاني. عطلوا النفط بتاع السودان ده من نهاية السبعينات، ما طلع الا زي ما بيقولوا بالتي واللتيه في الالفينات اللي انتم شفتوها دي. يعني شنو انت تحجب امه وتضيع مستقبل 20 سنة؟